باش نروحوا في السياسة اللي انتهجناها على مستوى الولاية، نكملوا الشبكات الباطنية اللي راكم تشوفوا كاملة مهترئه في كل الاحياء نتاع الولاية نتاع باتنا. نكملوا مباشرة في الشبكات الباطنية، نبداو في العمل نتاعنا من اجل التهيئه الحضارية والتحسين الحضاري واعاده الاعتبار الطرقات. اذا هنا هذه بركة forage، راك تقول باللي الشبكة من 94 وهي غير صالحه، ومع ذلك تتطلب يعني اعاده الاعتبار والمواطن يعاني. اليوم جينا باش ننطلقوا المشروع نتاعنا هذا، ولكن انا نلح على حاجة اللي هي ال délai ماذا بينا يكون صغير، parce que رانا قدام الامام الدخول الجامعي والاجتماعي والمدرسي. اثنين، الشتاء جاية، وثلاثة باش نبداو فورا في التهيئه الحضارية ونحسنوا الاوضاع نتاع الطرقات. ثلاثة، لازم المراقبة الصارمة والتفتيش، يعني لازم تخدموا trois fois huit ولا المقاول، لازم تخدموا trois fois huit وال contrôle CTH ونتاعكم نتاع المديرية ونتاع البلدية ونتاع la دايرة يوميا، وتوافوني بالتقارير نتاعكم باش تخدم ب les normes، وحضروا معاكم المجتمع المدني باش يشوفوا واش نخدموا لهم، باش ماشي نهضروا حاجة ومن بعد غدوه تهضروا حاجة بخلاف. لازم الاخرين هادو les tuyaux والاخرين يعطونا certificat تاع CTH باللي راهم normalisés وراهم réglementés وراهم على حسب les normes، d'accord؟ donc الشيء هذا هو اللي حنا نطالبوا به. نطالبوا بالمقاول، واش عندكم qualification؟ la 5. la 5، c'est bien. donc حنا مع رئيس البلدية مع المواطنين باش يخلونا نخدموا. غلقوا الطريق، بصح ما يديروش لنا كما دار معنا مدير التعمير، يعني يغلقوا الطريق على المواطنين ويخلوهم يعانوا ومن بعد يقعدوا يتراوحوا مكانهم وتقعد المقاوله تضيع علينا فلوس، هو ممنوع. ممنوع. صح. donc نتكلوا على ربي، بسم الله، عيطوا لنا المقاول برك ومكتب الدراسات اللي هو يتابع شكون؟ CTH. CTH، انتوما CTH من فضلك راقب الاخر هادو يسموهم المواد اللي ال conduite، لازم تراقبهم، لازم تعطينا certificat باللي راهم normalisés ويكون la quantité كامل تكون ساجيه وتكون واجدة ومحطوطه هنا، باش كي يفتحوهم على الارض ماشي يفتحوها ومن بعد قال يا خي يا خي ومازال ما شريناش، ها ما لقيناهاش في السوق، ها باغيين نبريكوليو، ها نديروا هذه. attention، هاني نقول لك اسيدي، يعني نفهم فيك، والمراقبة يومية والعمل trois fois huit. هاني نقول ونزيد اكد مدير الموارد المائية وعيط لي هذا المقاول نزيد نهضر معاه وما نلقاهش يخدم trois fois huit ورئيس البلدية ما يديرلوش électricité، هاو كاين معاكم حساب. وزيد نزيدك حاجة ثانية، رانا قريب بالدخول الاجتماعي، الامطار راكم تشوفوا، ربي ان شاء الله يغيثنا، لو كان نخلوا الحفر نولوا نزيدوا نطيحوا في متاهه. attention، d'accord؟ CTC CTS.